السلام عليك يا سيد الساجدين، السلام عليك يا زين العابدين، السلام عليك يا حليف الحسرات، السلام عليك يا ذا الثفنات، السلام عليك يا صاحب العبرات، السلام عليك يا أسير الكربات، السلام عليك يا أعظم آل العباد، السلام عليك يا ابن خامس أصحاب الكسام، السلام عليك يا ابن سيد الشهداء، السلام عليك يا عماد الأتقياء، السلام عليك ورحمة الله وبركاته.